حنا هنايا دابا في City Centre، لقينا صعوبات باش ناخذوا les tickets تاع الثمن النهائي تاع المنتخب المغربي، ولا لقينا ال staff تاع اللي خدامين في فيفا ما كاينش المعاونات، وحنا خسرنا الفلوس باش بقينا هنايا. بدلنا الطيارات، حنا مقيمين في لندن في l'Angleterre، وبدلنا les tickets تاع لوطيلات، بدلنا les tickets تاع الطياره، وزدنا واحد السيمانة هنايا باش نتفرجوا في الماتش اللي غيكون الثمن النهائي ان شاء الله. ولكن لقينا صعوبات على les tickets، ونتمنى ان شاء الله يديروا لنا شي حل حنايا، حتى كاينين مغاربة عاوتاني مازال. شنو قالوا لكم على les tickets؟ les tickets قالوا لنا ما كاينينش، جاو لنا من الاخر. نظركم فين كاين هاد les tickets؟ علاش ما كاينينش؟ هاد les tickets كي هما كي l'avantage كيعطيو الناس اللي موقمين هنايا واللي عندهم ال sponsorship مع الفيفا. هادشي اللي قال لنا السيد في الدخله، والمواطنين كيقولوا لنا حنايا مازال، جيو غدا، جيو غدا، جيو غدا، حتى ايوا حنا صابرين وصافي. بسم الله الرحمن الرحيم. اخويا، حنا جينا دابا، انا جيت الصباح هذا يعني على حسب باش ناخذ نص الصف باش نشوف على حسب ال ticket، وقالوا لنا اخويا راه ما كاينينش تيكيات. وقع فينا الحال بزاف بزاف، يعني حتى اونلاين مستحيل انك تحصل عليهم. قال لك دابا راه ما كاينينش، يعني حتى هنايا. شنو قال لكم؟ علاش؟ حنا جينا لهنايا، قال لك حنا ما نفتحوش وما عندناش تيكيات، يعني حتى الناس اللي كانت تتسنى حتى هي صيفطوها بحالها. حنا جايين من بعيد اخويا، جايين من بعيد، يعني انا كنت غادي، حنا كنا نسافروا اليوم نرجعوا بحالنا، mais منين تاهل البارح المنتخب بغينا نزيدوا نجلسوا حتى الماتش ديال اسبانيا. دابا المشكل ما لقيناش التيكيات. نكون تحياتي للشعب المغربي والجمهور المغربي. حنا جينا هنا من الصباح ما لقيناش التذاكر، لقينا الصعوبة في التذاكر بزاف، يعني قالوا لنا راه غتكون. جينا هنا ما كاينه لا في ال site لا هنايا، والجمهور المغربي كاين كثير هنا بزاف وما ما لقاوش التذاكر. عندنا المشكل ديال التذاكر بزاف، وكنتمنى ان شاء الله المنتخب المغربي تفوز في ماتش ديال الصبليون ان شاء الله. ما قال لك ما كاينينش كاع، ما كاينينش في ال site. ما قالوا لنا لا رجعوا لا والو، كيقول لك ما كاينينش كاع. مقيم هنا.